السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. النهاردة بقى جاي لكم بخبر تسريب صوتي للفنان أحمد زاهر بيرد على الفنان الكبير عادل إمام. تداول رواد مواقع التواصل الاجتماعي والسوشيال تسريب صوتي للنجم أحمد زاهر ينتقد فيه الزعيم عادل إمام ويتهمه بالتناقض لكونه يقوم بإجراء العديد من المشاهد الساخنة ويقبل العديد من النجمات. ووصف أحمد زاهر الزعيم عادل إمام بالتناقض لهذا السبب، فكيف يقبل أن يقوم بتقبل النجمات وفي نفس الوقت يرفض دخول ابنته الفن؟ تداول رواد التواصل الاجتماعي. ووصف أحمد زاهر الزعيم عادل إمام بالتناقض لهذا السبب، كيف يقبل أن يقوم بتقبل النجمات؟ وقال أحمد زاهر خلال التسريب الصوتي المنتشر على العديد من المنصات الإلكترونية ما بين اليوتيوب والفيسبوك أن يرفض نهائيا قيام، ويقول في المنصات الإلكترونية بين اليوتيوب والفيسبوك أن برفض نهائيا قيام بناتي بأي مشهد يحمل شبه الإثارة أو يقوم أحد بتقبيلهم. وتابع هذه قناتي الشخصية، يعني قناعات أحمد زاهر فقط، وأنا طول عمري لم أقدم أي مشاهد ساخنة، وعشان زي برفض بناتي تعمل أنا التاني برفض أعمل نفس الشيء، وده عشان قناعاتي وليس عشان شكلي. وأضاف أن مش زي عادل إمام الذي قام بتقطيع كل الستات العالم بوس، وأنا مش متناقض وعشان زي ما برفض. وأضاف أنا مش زي عادل إمام الذي قام بتقطيع كل الستات. وأكد زاهر قائلا أنا مش شيء. تعالوا نشوف بقى التسريب الصوتي من أحمد زاهر بيتكلم ازاي عن بناته، بيتكلم ازاي عن الزعيم عادل إمام بنفسه. يلا بينا نشوف بيقول ايه الفنان أحمد زاهر. من السؤال السافل اللي اتسال، هل تقبل ان بناتك يعملوا؟ المفروض يعني عشان ابقى فنان يعني اقول لهم ارد اقول لهم طبعا بناتي يعملوا مشاهد ساخنه، ده فن عادي. أكيد ايه لا. المشكله؟ روحي اتباسي يا حبيبتي. انا قلت انا اعوذ طبعا، اعوذ بالله من كلمه انا، مش قصدي يعني غرور، بس بتكلم على نفسي. انا شايف ان الموضوع كده فما بقربلوش. ده اللي انا قلته، ما قلتش اكتر من كده. واساسا السؤال اللي اتسال لي كان في منتهى القذاره، هل تقبل ان بناتك يعملوا مشاهد ساخنه؟ رد حضرتك. اكيد كان لازم يكون الرد قاطع. بالظبط كده. لا، هو مش قاطع علشان شكلي ولا منظري ولا الكلام ده، لا هو قاطع عشان دي قناعه من جوايا من يوم انا ما بدات تمثيل لغايه دلوقتي، والحمد لله انا بني ادم محترم مع كل الناس، بشتغل شغلي كويس، ناجح مع الناس بتحبني من غير ما اعمل الحاجات دي. واجابتي من البدايه انا بتكلم على بناتي وعن نفسي، انا حر في رايي. الفنان الكبير عادل امام رفض بقى، قال انا ارفض ان حد من بناتي يمثل اصلا او يعمل حاجه زي كده، يعني فكل واحد حر في رايه. وهو قطع نسوان العالم كلها من واحنا صغيرين لغايه دلوقتي. لا انا مش متناقض بقى، انا اللي بعمله على نفسي بعمله على بناتي. انا مش متناقض على فكره، انا بسلم على الناس كلها وبحضنهم وببوسهم، وانا مش يعني انا مش قوي زي يوسف، انت فاهمني؟ انا في المشاهد نفسها لما بتبقى زوجتي ومش عارف ايه وبتاع في المشهد